الشخص يلي مبين بالفيديو مربط على الأرض اسمه عناية الله، وهو عامل بشركة رامكو. برز اسمه ب 12 أيار وقت انتشر بيان منسوب لعمال رامكو بيتضمن مطالبهم وبيكشف عن اتهامات تعذيب منظم وحبس داخل الشركة. بيطلب البيان كمان حلول لمشاكل بالمعاش والفرص وسعر الصرف، وبيحكي كيف من بعد ما أصيب عناية الله بمرض نفسي، بدل ما ياخدوه أصحاب العمل على المستشفى أخدوه على سجن انفرادي تحت الأرض وتركوه جوا 3 أيام. انتشر مع البيان مقاطع بتفرجي قوى الأمن عم تعتدي على عمال متظاهرين داخل الشركة. كل هالصور والمقاطع والبيانات بالإضافة للمعلومات يلي عطيوها العمال لميجافون بتدعم الاتهامات الجدية والخطيرة يلي موجهة ضد شركة رامكو. بلشت قصة عناية الله ب 8 نيسان وقت صار معه انهيار عصبي بيقولوا زملائه انه كان نتيجة امراض عقلية بيعاني منها العامل البنغلاديشي. عناية الله عمره 28 سنة وصار له سنة بلبنان موظف عند رامكو يلي بتضم تقريبا 400 عامل أجنبي، أغلبيتهم من الجنسية البنغلاديشية والهندية. بحسب العمال بس صارت معه الكريزة أخذوه المشرفين على العمال يلي معينتهم الشركة وضربوه وربطوه بحبل ونزلوه على غرفة تستخدم كسجن تحت الأرض وبقي هونيك 3 أيام. بحسب العمال يلي حكيوا مع ميجافون الحبس تحت الأرض برامكو هو مش شي جديد. غرفة تحت الأرض معزولة فيها حمام، بيجيبولن عدس للأكل كل يوم ودجاج يوم الأربعاء وسمك يوم الجمعة. أكثر من 20 عامل انوضع بالسجن الانفرادي لمدة 4 أو 5 أيام عادة بحسب المصادر من الداخل. ب 11 نيسان ظهروا الحرس عناية الله من الغرفة بس كان وضعه تفاقم، ووقت عمل نوبة تانية أخدوه على غرفة بطابق تاني وضربوه بحسب ما ورد ببيان العمال يلي وصف العملية بمحاولة قتل من كتر ما صرخ عناية الله. دخلوا العمال الهنود والبنغلاديشيين ليخلصوا زميلهم، ووقت اجى تاني يوم أحد مدراء الشركة ليعتذر عن يلي صار أصروا العمال إنه عناية الله بحاجة لمستشفى طوارئ. كان جواب المدير إنه الشركة مسكرة ولازم ينطروا 3 أيام لتكون رجعت فتحت. بعده لليوم عناية الله ما راح على المستشفى بحسب العمال. ب 27 نيسان قرروا العمال البنغلاديشيين والهنود يقضربوا عن الشغل. ب 29 نيسان عملوا اجتماع مع أحد مدراء الشركة عمر فرانسيس يلي اطلع على مطالبهم: أيام فرصة مدفوعة، معاشات على الوقت، بسعر صرف منطقي، ساعة عمل بتتناسب مع شروط عقودهم. مشاكل العمال ما بلشت مع عناية الله. بحسب ما خبروه لميجافون بشباط انحبس 41 عامل بغرفة شوي أكبر لمدة 3 أيام قبل ما يجي فان ويزقهم على المطار، حيث تم ترحيلهم غصب عنهم من دون تسكير حساباتهم حتى. بيقول أحد الأشخاص جوا إنه السبب كان احتجاج هالعمال على المعاش. من تشرين الأول لليوم العمال بيقبضوا معاش $350 بالليرة على سعر صرف 1500، يعني ما يساوي $112. بس جيبون شركات السمسرة على لبنان بتغريهم بمعاشات كبيرة، شرط يدفعوا لها مبالغ هن بتتراوح بين $2000 و $3000 لتأمن لهم وظايف وتجيبهم على لبنان وتظبط لهم وراءهم. عقود هالعمال بتطلب منهم 8 ساعات شغل بالنهار وبتوعدهم بفرص مدفوعة. فعلياً بيشتغلوا 12 ساعة بالنهار إذا مش أكتر، وأيام العطل أو التسكير بسبب الأزمات هي أيام مش مدفوعة. غير إنه بينسجنوا بغرفة وقت يصير في مشاكل، هن أصلاً ممنوعين من الخروج من حرم الشركة. ب 12 أيار قدموا العمال مطالبهم المكتوبة لمدير الشركة وليد بوسعد، يلي بحسب ما بيقولوا مزقها وكبها من دون ما يقريها. وقت احتجوا العمال وسكروا مخرج الباركينج ليمنعوا شاحنات التنظيف من الخروج، طلبت الشركة عليهم الدرك، والباقي صار معروف وواضح. نفى مدير شركة رامكو وليد بوسعد الاتهامات اللي وجهوها العمال، وقال انه طلباتهم اقتصرت على دفع الرواتب بالدولار وتسكير حساباتهم تيرجعوا على بلادهم. بس اعترف انه الشركة ما عندها حلول بالنسبة لموضوع الرواتب بسبب الوضع الراهن بالبلد، وانه الشركة مش قادرة تسفر العمال كمان بسبب الوضع الراهن بالبلد. بالنسبة لقصة عناية الله فبيقول بوسعد انه زملائه للعامل هن اللي عرضوه للضرب، بعدين تم نقله على مستشفى وتبين انه عنده وضع نفسي بيتطلب ينحط بغرفة العزل، وهي غرفة انشئت خصيصا تحسبا لإصابة العمال بعدوى بحسب بوسعد. سفارة بنغلاديش بلبنان قالت انه من بعد ما تحققت من الموضوع وحكت مع عناية الله ما قدرت تلاقي عوارض بتدل انه هو تعرض للإساءة او التعذيب. وطبعا حكومة التكنوقراط مش بمعزل عن شو عم بيصير برامكو. فمن بعد ما عرفت باتهامات السجن والتعذيب كانت ردة فعل وزيرة العمل انه تستدعي ممثلين عن الشركة وتتداول معهم بمشاكل العمال، بالوقت يلي اجرى فيه جهاز تفتيش الوزارة كشف على مكان سكن العمال واستمع لهم وما لقى شي غلط. من بعد التظاهرات المستمرة للعمال الأجانب بلبنان ضد قانون الكفالة عبر السنين، بشكل إضراب 400 عامل أجنبي برامكو عن العمل لمدة أسبوع ظاهرة مهمة بالتحركات الاحتجاجية بلبنان، وهو حدث أكبر من شركة أو قصة وحدة. فمع استمرار العمال بالمطالبة بحقوقهم ورفض العنصرية، ومع صعوبة ترحيلهم بزمن الكورونا، فينا نسأل حالنا إذا في موجة احتجاجات جديدة رح تنطلق من سجون العمال الأجانب.
كفى